المعاملة، برنامج يعده ويقدمه وليد الحسيني. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم في مستهل هذه الحلقة ونرحب بضيفها فضيلة الدكتور ربيع جمعة الغفير، الأستاذ بكلية الدراسات الإسلامية والعربية بجامعة الأزهر الشريف. أهلا بك أستاذنا. أهلا بكم ومرحبا أخي الحبيب. عنوان هذه الحلقة التواضع. التواضع خلق إسلامي رفيع وفضيلة من أعظم الفضائل. نريد أن نتعرف على هذه الفضيلة ومنزلتها في الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فالتواضع خلق من الأخلاق الإسلامية العالية التي أمر الله تعالى بها عباده وحل بها أنبياءه، وهو لين الجانب وعدم الاغترار بالنفس. وعرفه علماء الأخلاق بأنه اللين مع الخلق والخضوع للحق وخفض الجناح، وقالوا التواضع قبول الحق ممن كان، والخضوع له والانقياد إليه ولو كان من صغير أو جاهل. وقد عرف النبي صلى الله عليه وسلم عكس التواضع وهو الكبر، حين حذر أصحابه قائلا: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. قالوا يا رسول الله، الرجل منا يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. قال ليس ذلك، الكبر بطر الحق وغمط الناس. وبطر الحق أي جحوده، وغمط الناس أي احتقارهم والاستعلاء عليهم. ولم ترد كلمة التواضع في القرآن الكريم بلفظها، ولكن وردت كلمات بمعناها تشير إليها وتدل عليها. قال الله تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والهون هو الرفق واللين والسهولة، وهو غير الهون بالضم، وهو الهوان والذل. قال الله عز وجل: فاليوم تجزون عذاب الهون. وقد وصف الله تعالى المؤمنين الذين يحبهم ويحبونه بالتواضع للمؤمنين، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. والذلة في الآية هي الشفقة واللين، والوصف منها ذلول أي عطوف، فالمؤمن ذلول والمنافق ذليل. وقال الله تبارك وتعالى كذلك: ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. وقال سبحانه: ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. وهذه هي مظاهر الكبر الذي هو ضد التواضع. فضيلة الدكتور، ماذا عن التواضع في هدي النبي صلى الله عليه وسلم؟ نعم، لقد حفلت سنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بالحث على التواضع قولا وعملا، توجيها وسلوكا. فها هو صلوات ربي وسلامه عليه يقول: إن الله تعالى أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. وقال: طوبى لمن تواضع في غير مسكنه وأنفق مالا جمعه في غير معصية ورحم أهل الذل والمسكنة وخالط أهل الفقه والحكمة. وقال صلوات ربي وسلامه عليه: ثلاث أقسم عليهن: ما نقص مال عبد من صدقة، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع عبد لله إلا رفعه الله. وأخبر كذلك صلوات ربي وسلامه عليه أن التواضع صفة أهل الجنة، فقال:
ألا أخبركم بمن تحرم عليه النار؟ تحرم على كل قريب هين لين سهل، وهي قواعد التواضع. ولم يكن التواضع في شخص سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كلاما مجردا أو شعارات جوفاء، وإنما كان سلوكا ومنهج حياة. فكان صلوات ربي وسلامه عليه يجيب دعوة العبد ويصغي للأمة، ولا يتميز على أصحابه، بل يشاركهم العمل قل أو كثر. وإذا دخل بيته كان يعمل في خدمة أهله، يحلب الشاة ويرقع الثوب ويخصف النعل ويعلف الدابة ويطحن بالرحى ويأكل مع الخدم ويجالس المساكين إلى غير ذلك. وكيف لا، وقد أدبه ربه بقوله: واخفض جناحك للمؤمنين، وبقوله سبحانه: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وماذا يفعل من وجد نوازع كبر في نفسه؟ يجب عليه أن يعلم أن هذا الكبر سبيله إلى غضب ربه وسبب إلى دخول النار. قال الله عز وجل في الحديث القدسي الجليل: الكبرياء ردائي والعظمة إزاري، فمن نازعني واحدا منهما أدخلته النار ولا أبالي. والكبر كذلك صفة إبليس التي بسببها طرد من الجنة وباء بغضب من الله. قال أي عن آدم: قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. وليعلم كذلك أن كبره دليل على ضعة نفسه وحقارة طبعه. قال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا يجد الإنسان في نفسه كبرا إلا من مذلة يجدها في نفسه، وهو مركب النقص الذي يلهج به علم النفس الحديث. وعليه برياضة النفس، كما قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى: فيتذكر دائما من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره، فلم يكن في أول أمره شيئا مذكورا، وسيكون في آخر أمره شيئا معدوما. قال الحسن البصري رحمه الله تعالى: ذلك الذي قيل عنه إن كلامه يشبه كلام النبيين. قال: عجبت لمن يتكبر وأوله نطفة مذرة وآخره جيفة قذرة وهو يحمل في بطنه العذرة، كيف تتكبر يا ابن آدم وقد نزلت من مجرى البول مرتين، مرة من صلب أبيك ماء مهينا، ومرة من بطن أمك طفلا جنينا. ولله در يوسف بن الحسين الرازي حين قال: الخير كله في بيت ومفتاحه التواضع، والشر كله في بيت ومفتاحه الكبر. ويكفي المتكبر رزءا أن الله تعالى يصرفه عن كتابه ويحرمه لذة آياته: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. هذا وبالله التوفيق. أيها الأخوة المؤمنون، في ختام هذه الحلقة نتقدم بخالص الشكر والتقدير لفضيلة الدكتور ربيع جمعة الغفير، الأستاذ بكلية الدراسات الإسلامية والعربية بجامعة الأزهر الشريف، وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدين